السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الثانوية الأزهرية 2026 عاملين ايه الأخبار؟ طمنونا عليكم. صديقي العزيز، أخبارك ايه؟ مراكم ولا شديد؟ ها؟ إن شاء الله كده تكون مذاكر مش مراكم، وتكون أمورك ماشية زي السكينة في الحلاوة بعون الله. يلا بينا عشان نبدأ. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. بسم الله توكلنا على الله. يلا بينا. يلا بينا. معانا الحديث الرابع. طبعا احنا خدنا لحد دلوقتي كام حديث؟ معانا الحديث الرابع هو تحريم قتال المسلمين والتجديد فيه. تمام؟ ده عنوان الحديث. نص الحديث عن عبد الله بن عمر بن الخطاب. مين الراوي بتاع اول حديث؟ عبد الله بن عمرو بن العاص. مين الثاني؟ انس بن مالك. مين الثالث؟ الاحنف بن قيس. مين الرابع؟ عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حمل علينا السلاح فليس منا. من حمل علينا السلاح فليس منا. تمام؟ يلا. ما معنى من حمل علينا السلاح؟ من حمل علينا السلاح أي قاتلنا. تمام؟ قوله علينا يخرج ما إذا حملوا الحراسة. اللي بيحمل الحراسة بيحملوا ليا مش عليا. يعني الناس الجيش والشرطة اللي ماسكين سلاح، هل دول حاملين سلاح؟ لا طبعا، دول بيأمنونا. يبقى تاني، يبقى لأنه يحمله لهم لا عليهم. ما معنى فليس منا؟ الضمير للرسول والمسلمين. منا، الضمير منا ده للرسول والمسلمين. تمام كده؟ تمام. والمعنى أي ليس متبعا طريقتنا، أو ليس من المسلمين الكاملين في الإسلام المتبعين سنة رسوله، وذلك مبالغة في الزجر والتهويل من هذه الأمور. تاني، يبقى فليس منا الضمير للرسول والمسلمين، والمعنى ليس متبعا طريقتنا أو ليس من المسلمين الكاملين في الإسلام المتبعين سنة رسوله، وذلك مبالغة في الزجر والتهويل من هذه الأمور. تمام؟ يا شيرين. ما يسير البلاغي في التعبير بالحمل من حمل علينا السلاح مع تغيير. من حمل علينا السلاح كناية، التعبير بالحمل كناية عن المقاتلة والقتال. تاني، يبقى من حمل علينا السلاح كناية عن المقاتلة والقتال. التعبير للملازمة التعليل للملازمة غالبا لازم يكون في مقاتلة وقتال. يبقى من حمل علينا السلاح التعبير بالحمل كناية عن المقاتلة والقتال للملازمة الغالبة. ما المراد بالسلاح هنا؟ المراد بالسلاح أي نوع من الإيذاء والقتل. أي نوع من الإيذاء والقتل اسمه سلاح هنا في الحديث. لما أطلق فليس منا؟ يعني ليه قال فليس منا دون تقييده باستحلال ذلك؟ يعني ليه ما قالش فليس منا من استحل ذلك؟ لا، قال من حمل علينا السلاح فليس منا. قال أطلق ذلك اللفظ دون تقييده باستحلال ذلك مع احتمال إرادة أنه ليس على الملة للمبالغة في الزجر والتخويف. تاني، مبالغة في الزجر والتخويف. تاني، يلا ايه؟ يبقى لما أطلق فليس منا دون تقييده باستحلال ذلك مبالغة في الزجر والتخويف. يلا خش على اللي بعده. اذكر ما يوضحه النبي في هذا الحديث مع التعليل. يوضح النبي ايه؟ حاجتين: ليس من المسلمين من استحل قتالهم او قتلهم، او ليس متبعا لطريق المسلمين كل من يحمل السلاح عليه. تاني، يلا. يبقى ما يوضح النبي في هذا الحديث، او لماذا نهى الاسلام ان يرفع المسلم على اخيه المسلم السلاح. رقم واحد، انه ليس من المسلمين من استحل قتالهم او قتلهم. التعليل لما في ذلك من تخويفهم وادخال الرعب على قلوبهم. رقم اثنين، لا، او ليس متبعا طريقتهم لطريق المسلمين كل من يحمل السلاح عليهم لقتالهم به بغير حق. لانه من حق المسلم على المسلم ان ينصره ويقاتل يقاتل واحد غيره، لا ان يرعبه بحمل السلاح عليه، او لا ان يقتله بحمل السلاح عليه لإرادة قتال او قتل. تاني، يبقى في هذا الحديث يرشد حاجتين: رقم واحد، انه ليس من المسلمين من استحل قتالهم او قتلهم، لما في ذلك ايه؟ من التخويف وادخال الرعب على قلوبهم. طب رقم اثنين، ليس متبعا طريقتهم اي طريقة المسلمين كل من يحمل السلاح عليه لقتالهم به بغير حق، لأن من حق المسلم على المسلم أن ينصره ويقاتل دونه، لا أن يرعبه بحمل السلاح عليه. ما نظير هذا الحديث؟ من غشنا فليس منا، وليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب. ما حكم حمل المسلم للسلاح على سبيل اللعب والهزل؟ هنقول ورد الحديث تنهى عن حمل السلاح ولو لعبا وهزلا. في البخاري. في البخاري، ركز على دي كويس. ففي البخاري: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. تمام؟ يبقى تاني: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. وورد في جامع الترمذي. يبقى أنت عندك فين؟ بخاري وترمذي. عندك إيه؟ بخاري وترمذي: من أشار إلى أخيه بحديدة لعنته الملائكة.
ما يرشد اليه الحديث، يعني كان حديث ظريف والله العظيم ما شاء الله، خلص في ثواني. ما يرشد اليه الحديث حرص المسلم على تعليم امته، تحريم قتال المسلمين والتجديد فيه، من حق المسلم على المسلم ان ينصره ويقاتل دونه لا ان يرعبه وحمل السلاح عليه، ليس من المسلمين كل من يحمل السلاح عليهم لقتالهم به بغير حق، النهي عن تخويف المسلمين وادخال الرعب على قلوبهم، حرص الاسلام على سد ابواب الصراعات والفتن، فنهى النبي ان يرفع المسلم على اخيه المسلم السلاح، لان رفعه لا يؤمن معه ان يحصل قتال. يبقى لان انت لو رفعت سلاح لا يؤمن ان ممكن انا وانت نشد مع بعض هزار ما يعجبكش يحصل قتال ما بيننا. النهي عن المزاح المفضي الى احتماليه وقوع الضرر، النهي عن رفع السلاح على ولاة الامر والحكام. بس كده، نتمنى ان شاء الله كده انه يكون حديث سهل خفيف عليكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا كل حاجه وحفظتوا معانا، ومتنساش تعمل دعوه حلوه، ولو انت ما دخلتش في جروب التليجرام بتاع المواد الشرعيه هتلاقي الوصف تحت الفيديو. كنتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.